جيت وجبت معايا البنات la glace اقتصادي جدا. اللي كيعرف هاد la glace هذا غادي يعرف علاش كنهضر. المهم البنات، هاد النهار قلت مع راساتي غادي ندير معاهم la glace ديال، المهم كل واحد راه عارف شحال كيدير هذا، الصراحة الله غالي، surtout الا كان ديال اوريو. المهم انا درتو لوليداتي، ومع هاد الصهودات هاد الحرارة طالعه بزاف، قلت لهم partager مع البنات منو حنايا مستافدين منه، غادي ناكلو في هاد الصهودات منو نتوما عاوتاني غادي تستافدوا. كيطيح اقتصادي وزوين بزاف بزاف بزاف. شوفوا يا بنات، راني ستفت. اول خطوة كنديروها، كنستفو في ال moule ديالنا الزاج، كنستفو داك البسكوي. هاد البسكوي هذا زويون صراحه، داير بحال داك كوستادا اللي كانت كيتباع في الشمال. المهم يا البنات، غادي نخوي هنايا ال sachet ديال la glace فيها 100 غرام، وغادي نخوي هنايا التقده ديال كاس ونص ديال الحليب العادي. ايوا صافي، غادي ندير معاهم هنايا واحد دانيت ديال الكراميل، وغادي نخلط كلشي. غادي نبقى نخلط نخلط بهاد الطراب تطلع لينا ديك كريمة ديال la glace. نتوما كتشوفوا غير شي 5 دقائق هكا صافي طلعتها مزيان. ها نتوما شفتوا، باش ما يجيش la vidéo طويل. ايوا صافي، المهم راني هنايا كنخلط بهاد سميتو، بهاد الخلاط هذا. ايوا صافي، المهم ها نتوما هو القوام ديالو كي كيكون، خاص تكون هكا حتى ما كيكونش كاع كينزل لينا داك الكريمة. وغادي نديرو هنايا واحد sachet ديال اوريو اللي كنهضر على la glace ديال اوريو اللي المهم تبارك الله ما شاء الله كيكون غالي، راه غير حبه ب20 درهم كدير في الحوانت. انا الصراحة منين دابا وليت كنعرف ليه، وليت كنديرو في الدار. صافي، منو كيشبعوا الوليدات، منو حتى حنا كناكلو فيه، الصراحة كيجي رائع. ايوا صافي، المهم ما كملاش الصراحة الله كملاش هكا ثلث ساعة تكون وجدت هاد la quantité مزيانه ديال la glace. المهم غادي سميتو، راه حمقني هاد، حمقني حيت انا déjà درتو واحد المرة، درتو في داك ال cercle اللي كيكون طويل وما حمقنيش بحال هكا. دابا هذا ديال الزاج، فاش ستفتو شويش متباعد باش زعما فاش نجي نقطع نقطع نيشان. المهم راه غادي تشوفوا الشكل، ما عطانيش الشكل كيما تيكون في داك ال cercle الطويل، داك ال cercle اللي كيكون هكا كيتحل وكيدير. واحد المرة درتو غير في الدار، يعني ما partagيتش معكم، جا الشكل ديالو هائل وزوين. المهم ماشي مشكل. المهم هذيك كفكرة يا البنات، يعني ال moule الدجاج ما كيعطيناش داك ال forme ديالو هكا، كيجي سميتو يعني كيمشي وكيجي فيه لتحت. فاش درت الكريمة مشى ليا تزعزع من بلاصتو. شو كيفاش فاش درت انا البيمويات من الفوق، فاش طليت على التحتاني، طلعت هكا ال moule لقيتو ماشي في بلاصتو. فهمتوا علاش كنهضر؟ هانتوما راني زعما وريت لكم هاد اللقطة، ولكن ماشي الصراحة المهم ماشي مشكل. انا الوليدات ديالي في الدار، ما كاين حد براني. هما اصلا صراحة والله بات وما صبح، صبحوا غير شي ثلاثة ديال الحبات ولا ما كاملش ولا جوج، الله ما عرفت. المهم تبارك الله ما شاء الله جا رائع. المهم ديروه وتشوفوا عليا انا كنهضر لكم، حيت والله لا كيستحق التجربة وكيستاهل زعما هكا تفرحي وليداتك غير انتي وياهم، من القليل ديري الكثير. حيت انا عارفه la glace هذا ديال اوريون غالي، وانا من عشاق ديالو، تيعجبني بزاف. قلت له المهم partager ه مع البنات، يعني مزيان الصراحة الله، واحد حاجة اقتصادية وكديريها في دار. راني هنايا راني درتو في الفريكو يا البنات. المهم راه 3 السوايع كيكون واجد. انا دابا كنزول له هاد السلوفان وغادي نقطع معكم واحد morceau. او تشوفوا على ديك اللقطة اللي كنقول لكم، لانه راه ما جاش مقاد. المهم انا هذيك التجربة درتو اول مرة في هذا ال moule هذا، ما عطانيش داك اللي بغيت. المهم ماشي مشكل، صافي. هنايا راه غادي ناخذ واحد القطعة هادي بعدا، بسم الله بديت بها انا. ايوا صافي. المهم ما شاء الله الصراحة جا رائع، ما كاملش 20 درهم، 25 درهم، ودرت تبارك الله glace عائلي. هانتوما شفتي فرات ديال اوريو، هانتوما شفتو ما شاء الله جا زوين زوين رائع والله. كيستاهل زعما تجربوه في هاد الصهودات هذا. حنا بعدا هنا في فاس عندنا الصهد بزاف، الحرارة طلعت هاد السيمانة هادي، راه كاينه الحرارة، يعني غير جربيه وفرحي وليداتك.